اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا ناس الخير. جماعة اللي راكم جايين من بعيد، ال matériel هذا اللي راه هنا هذا واش روح معلم. خوينا جاب لنا هذه راه هنا في عين وسهلة، عنده هذه 406 جديدة ملبسه، هذه ملبسه ما حاطين فيها الموتور و la tôle كلش الله يبارك، حاطين كلش الله يبارك. هي لونها خضراء والعظمة سابقينها برك هنا، كيما العظمة هذه هم سابقين، هاي لونها خضراء وسابقينها. كروسه الله يبارك، قال لكم تاع دار تاع عائلة هذه، اللي يحب يجي مرحبا به. هاي راه هنا في عين وسارة ولاية جلفه. الموتور فيه واش فيها موتور la 110، قال لكم فيها moteur la 110. ايه فيها هذوك النقرات تاع ال froid منا ومنا، حاجة ال suspension وال moteur والبواطه والطريق ولا l'accident بال garantie ما فيهاش. هات لي رقم الهاتف يا اخوي. 07 79 53 73 19. قال لكم عيطوا لي عليها، اللي حاب يشري مرحبا به. la tôle براد كذا كلش فيها، قال لكم كل حاجة فيها. هذه راها هنا في عين وسارة، هذه راها ملبسه عزيزي المشاهد، l'accident ما فيهاش، الضرب ما فيهاش، حاجة الله يبارك. صلاة النبي تاع الدار هذا راه كاسبها. قال لكم ال suspension راني كي عاودت، هاي ملبسه امورها كاع واضحة. هاي اللي يحب يجي مرحبا به، رانا في عين وسارة. هذه 406. نبداو بال matériel الاخر. ابا ينوض تربح تكل الله. اروح نروحوا للداخل وراها، اروح الشيخ. ايه عندنا هذه combice اللي رانا طلعناها البارح وزدنا عاودنا لها اليوم. ال combice حاجة الموتور والباطه وال suspension الموتور. المهم نحكي له على الموتور، حنا نهضروا على الموتور. الصالو تاعها ها كيما راك تشوف فيه، ال garniture تاعها d'origine تاعها، الصبيغه فيها voile، فيها voile صبيغه، حاجة الجدالات القدام ما فيهاش لا ضرب، القاس على ريال زينة. ما كم عارفين حكاية combice كيما هذه اللي ما فيهاش ال peinture راها ب 120 مليون. حنا بعناها في السوق التحتاني ب 120 اللي ما فيها صبيغه. هذه راها فيها صبيغه مولاها، قال لكم عطاولي. اصبر شوف روح جبت لي هذا المسليه كذا، ادهي دقته. عندك كاش محيه تقرص ثاني داخل الشغل، تقعد على كلاس باع نقعد كذا، نقعد بلا الاخر شكل. ايوه صح، فيها محرك un deux، هذا محرك un deux. حاجة الموتور قلت لكم نعطيكم عليها garantie، فعل وقول. قول وفعل. ايه حاجة كلش كلش يمشي. هذه هاي وين مولاها قال لكم والله قاع طاولي 95 مليون. حنا ماناش راح نديروا السومه تاعو، راح حنا راح نخلو ال série تاع رواد في 4 suspension كلش، الميكانيك 10 على 10. هذه اللي نقول لكم la tôle فيها peinture voile. عندنا هذه هاي وين عطاونا فيها 120 مليون، اللي مهتم يجي مرحبا به. البيعة تاعها من الاخر 25، هذه 25. عندك هذه ماكم عارفين الايديز ولا احنا ال matériel اللي عندنا يكسبوه كاع copie وكاع تاع شبيبة وكاع تاع الله يبارك. صح نروح نروحوا من هنا. السلام عليكم. نروحوا المرسيدس ذاك نرجعوا ليه، ذاك نرجعوا ليه. صح عندنا هذه ال Golf série deux، جبنا هذه الجولف، هذه ال Golf série deux، هذه Golf série deux. هاي تمشي هايلة كوكا كولا كاع. السلام عليكم، صبحتوا لاباس. عندنا هذه الجولف، راه عندنا في عين وسارة مازال ما سموناش. عندنا هذه 45 مليون وراها 300 تاع من هذه؟ تاع من 300 تاع. ايه معليش صح. وراها قال لكم فيها هذه فيها، هات لي الرقم الهاتف. 0776 98 10 42. قال لكم هذه فيها ال سبيقه موتور زينة. قال لكم موتور القطرة تاع زيت ما ينقصهاش. واش ما سموك؟ شحال البيع؟ قال لكم ما سمونيش. هذه basse clim. ايه قال لكم basse clim. عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. صح ابو يروح ليا هون. الميكرا هاي وين الميكرا عندنا ثاني الله يبارك. شوف كي دايرة انيقه، اللهم صل على الحبيب. سبيقه فيها raccord في الليل l'arrière فقط. هاي ضرب l'accident ما فيهاش بال garantie. اللي يحب يجي واللي مهتم بالامر مرحبا به. هذه راه عندنا هنايا البيعة تاعها 75، فيها حتى المساعدة واش تساعد. 75 راه باطل. ميكرا كيما هذيك الليطه هذيك والله الله يبارك. هذه 70 مليون مرسيدس، هذه 45 مليون. عندنا هذه 206 عطاونا 75 عطاوها لنا. عندنا هذه 58 وعندنا هذه 85. هذا الخريطة اللي عندنا، اللي يحب يجي مرحبا به. والسلام عليكم.